اول. هلا منورين كل الموجودين بالبث. يا جماعة أنا أول مرة بفتح بث مباشر على اليوتيوب، حبيت سلم عليكم ويسعد لي مساكم كل الموجودين، دخيل قلبكم واحد واحد. منورين من الفيسبوك. هلا يا عبد الحميد، أكيد أنت سمعت التحدي. هلا يا رغد، منورة. يا الله. يسعد لي قلبكم. انت اسطورة البوبجي، يسعد لي قلوبكم، لك انتوا الاسطورة، انتوا الاسطورة. حبيت اسلم عليكم، وبالمناسبة انا كنت فاتحة بس على الفيسبوك من شوي على صفحتي. يا جماعة صار تحدي بيني وبين جيفارا، اللي هو قال لي جيفارا انه بس على اليوتيوب مستحيل يوصل ال100,000 مشاهد خلال 20 دقيقة. انا تحديته انه بيوصل، تمام؟ هو قال لي ما بيوصل، انا قلت له بيوصل ال100,000. فالتحدي كالتالي، هو إذا خسر رح أشحن له 50,000 شدة، وأنا إذا خسرت إذا ربحت رح يشحن لي هو 50,000 شدة. فبدي همتكم كلياتكم تعملوا شيرات وتوصلوا المشاهدات لل100,000 مشاهد. ما في وقت عندك، ليش برود عم تقول؟ ما في وقت يا جماعة، معانا قديش؟ معانا 20 دقيقة. راحت دقيقة، بقيت 19 دقيقة. الكل يعمل شيرات مشان أنا أربح التحدي واشحن 50,000 شدة وافتح لكم فيها باكجات بفيديو على اليوتيوب. يلا يا جماعة الكل. رح تخسري. رح أخسر. داولو. أنا هيك حاسة عم ينزلوا. عم بهربوا مشان ما يربحوكي. كفو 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 منكم. ليه والله عم كفو. تهربوا ليه؟ والله كفو، والله ليه؟ كفو. ليه؟ يا جماعة وصلوني ال100,000 مشاهدة. تدللي، يسعد قلبك يا برشا. خلص انا الربحان، انا الربحان. ضمناهم. كم دقيقة ضل عندي؟ بس هيدي هلا 3 دقائق، ضل عندك 17 دقيقة. أبوه، وما نقلال ها 50,000 شدة يا جماعة. 50,000 شدة. 13,000 صاروا. oh my God يا امسات. والله يا جيفارا انت اللي رح تربح، مبروك. تنسحبي؟ واذا انسحبت ايش بصير؟ لا انا ما بنسحب. انسحبت خلص، خسرانة بالحالتين يعني. لا انا ما ليش بنسحب. لحتى تنسحب؟ خليها تخسر بجدارة. دولة. رح تفوزي، الكل بحبك، دخيل قلبك وانا كثير بحبكم. هلا يا اسينات، تحياتي من كردستان، welcome. يا جماعة شيرات وصلوا لنا البث ل100,000 مشاهدة. ما معقول؟ بتوصل. معقول؟ هلا شوف، أول ما فتحنا وصلنا ل20. 20 مو 50. صاروا شاد عم بينزل 12,000. ليش؟ لماذا هذا؟ أزعل؟ زعلي. مين سمير؟ مين سمير؟ ما بعرف. كم دقيقة ضل عندي؟ ضل عندي 20 ربع ساعة. دقيقة. لسه ربع ساعة. لسه ما مضى ربع ساعة لسه. للخمس دقايق بيبقى ربع ساعة. يا جماعة لو قايلة هلا بدي، طب ماشي، طب ماشي. جيفارا رح يشحن لي 50,000 شدة، وأنا قررت 25,000 شدة أوزع على إلكم إذا بنوصل ال100,000 مشاهدة. هي 100,000 تقسيم 4، كل واحد بيطلع له ربع شدة. لا ما هو للكل، ما هو. لا لا عبد، أنا يا رح جماعة، أختار لا لا عشوائياً. لا ما بنرضى، ما أنا رح بنرضى. أختار عشوائيا. لا يا جماعة ما بنرضى. لا إذا بنوصل أنا رح أختار ما بنرضى يا عشوائيا. جماعة. أنت ليش عم تعترض؟ أنت من المتابعين؟ لا أنا طبعا أنا مع الشعب الكادح اللي قاعد يتابعها. الله. لا أنا رح أوزع 1000 شدة، 1000 شدة، يعني 25 شخص بيربح معنا. عم تغسلكم عقولكم. طب ماشي، رح أعطيهم 50,000 كلها. هي عم تغسلكم عقولكم. لا 50 لا تردوا شخص عليها. إذا كل واحد 1000 شدة على 50,000 تقريبا. يا جماعة يلا كفو جماعتي، جماعة جيفارا العلي كفو كلها هون. بعد لثلاثة الكل يطلع من البث. الكل يطلع من البث عشان يهبط البث فرد هبطة. جاهزين؟ يلا. يلا. بيحبوني. واحد. بيحبوني. مرة اثنين. مرة يطلعوا. ثلاثة، الكل يغادر بس بسرعة. بيحبوني. غادرت أنا كمان. بيحبوني، مرة يطلعوا، مرة يطلعوا، مرة يطلعوا، رح هلا شوفي، يزيدوا. هلا شوفي، هلا شوفي، هلا شوفي. مرة يطلعوا. هلا شوفي. مرة يطلعوا. طيب هلا شوفي، استني شوي. مرة يطلعوا. ما تطلعوا، ما تردوا عليه. أنا بدي أم سيف، جماعة أم سيف، نحن مع أم سيف. ها شايفة؟ كبس على 11، رجع على 11 كمان. طلعوا. ما هو 11. كان. لا كان كان. 12. لا لا لا، من لما عم تحكي 11 لا ما تبرك تعمل فيها كاني ماني. كم دقيقة صار؟ اشوف. لسه في عندك 14 دقيقة، معلش حاولي حاولي بال 14 دقيقة. ما بدي احاول، خلص فشلوني. كان ودي اني اطلع على البث بس ماني مو جاي على بالي. كان ودي نلتقي. كان وصلوا مشاهداتك. ها ارتفعوا يلا. معلش شو، بس ما معلش معلش معلش، المهم لما قلت اطلعوا هن اجوا. يلا لا عاد تحكي معي جيفارا، يلا انا زعلت. مستحيل مستحيل، عم بيكتبوا لا حدا يغادر يا جماعة، مستحيل توصل 100، مستحيل. يعني انا يوم راهنت هذا الرهن عارفان انا شو عم بشتغل، 50000 شدة بدي اشحن ال M 24 وبعمل هيك انتوا عم تخلوه يجاكرني؟ انا بدي اشحن M 24 امكسه. شكرا كثير لكم يا من جماعة. امبارح كان عم بيقول بدي اشحن ال M 24. اي والله بدي امكسه. عجبني الصندوق تبعه. طب انا كمان بدي اعمل معك تحدي، بس يخلص تحدي جيفارا عشان انا كمان اجيب ال M 24. لا لانه عارفاني انه ما راح اربح. والله اذا جمهورك هو بخسرك انا ايش لي علاقة؟ يا جماعة خلص ما عاد في امل. ابوه ارتفع 13000. ابوه ابوه عم تطلع. لا لا يا لا حدا يعمل share، اوعى. يا جماعة اعملوا شيرات وجاكروا. عائلتي وحبايبي، سؤالكم عني خلصني من قصة كبيرة بخبركن عنها بس لتخلص. شكرا كتير للهفتكن تجاهي. بشكر كمان السلطات التركية اللي تدخلت وتابعت الموضوع. أنا بسببكن بخير، بحبكن عائلتي وحبايبي. سؤالكن عني خلصني من قصة كبيرة بخبركن عنها بس لتخلص. شكرا كتير للهفتكن تجاهي. بشكر كمان السلطات التركية اللي تدخلت وتابعت الموضوع. أنا بسببكن بخير، بحبكن عائلتي وحبايبي. سؤالكن عني خلصني من قصة كبيرة بخبركن عنها بس لتخلص. شكرا كتير للهفتكن تجاهي. بشكر كمان السلطات التركية اللي تدخلت وتابعت الموضوع. أنا بسببكن بخير، بحبكن عائلتي وحبايبي. سؤالكن عني خلصني من قصة كبيرة بخبركن عنها بس لتخلص. شكرا كتير للهفتكن تجاهي. بشكر كمان السلطات التركية اللي تدخلت وتابعت الموضوع. أنا بسببكن بخير، بحبكن.